السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف الثاني الإعدادي، إن شاء الله النهارده هنحل مع بعض حل أسئلة كتابة طبعا الامتحان. هنكمل إن شاء الله يا جماعة الدرس الأول في الوحدة الثانية الجزء الثاني، وإن شاء الله ما حدش ينسى هعمل لكم مراجعة مهمة جدا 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 قبل امتحان الشهر هتلم لك كل اللي فات يا بطل. بسم الله. أول سؤال: مقدار التغير في سرعة الجسم خلال وحدة الزمن. طبعا يا جماعة دي اسمها العجلة. المعدل الزمني للتغير في السرعة برضو يا جماعة تعريف مين؟ تعريف حبيب قلبي الجميل العجلة، طالما سرعة وزمن. إذا أثرت قوة محصلة F على جسم ما كتلته M فإنها تكسبه عجلة A في نفس اتجاه القوة. يبقى طبعا يا جماعة ده قانون أهو اسمه قانون نيوتن الثاني، قانون نيوتن الثاني. اللي بعده: وسيلة أمان تعمل مع حزام الأمان في السيارة على زيادة زمن التصادم. وطبعا يا جماعة طبعا دي اسمها إيه يا حبيب قلبي الجميل؟ اسمها الوسادة الهوائية. اسمها الوسادة الهوائية. لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار ومضاد ليه في الاتجاه. طبعا يا جماعة ده قانون نيوتن الثالث. يلا بينا. تصادم بين جسم ساكن واخر متحرك ليهم نفس الكتله ما بيحصلش فيه فقد في الطاقه، يبقى ده يا بابا التصادم المرن. لكن لو حصل فيه فقد في الطاقه يبقى تصادم غير مرن. بص نفس الكلام قال لك بس بيحدث فيه فقد في الطاقه. فقد في الطاقه على طول يبقى مستر التصادم الغير مرن. تمام. السؤال اللي بعده بيقول: عندما تتغير سرعه الجسم بالزياده او بالنقصان فان الجسم يكتسب ايه؟ يكون اتجاهها نقط اتجاه القوة. طبعا يا جماعة عندما تتغير السرعة بالزيادة أو بالنقصان فإن الجسم يكتسب عجلة يكون اتجاهها نفس اتجاه القوة. قانون نيوتن الثاني. تقدر العجلة بوحدة، طبعا يا جماعة ممكن أكتب له كده متر لكل ثانية تربيع، وهي تعادل نيوتن لكل كيلو جرام. طبعا حبيب قلبي الجميل اوعى بس تنسى بعد إذنك قانون العجلة أهو. بص يا ولاد، اف ام ايه. قانون العجله اهو يا ولاد، قوه على الكتله. يبقى القوه اللي هي بالايه يا جماعه؟ قوه بقيسها بالنيوتن. ام اللي هي طبعا يا جماعه اللي هي الكتله بقيسها يا حبيب قلبي الجميل بالكيلو جرام. العجله نيوتن لكل كيلو جرام. كمل معايا يلا. العوامل المؤثره في العجله اهو العجله قوه وكتله اهي يا مستر. العجله يبقى هي القوه والكتله. السؤال اللي بعده: كلما زادت الكتله نقط العجله. كتله اهي، كتله اهي، العجله طبعا يا جماعه بينهم علاقه عكسيه، يبقى هنا تقل العجله عند ثبات القوه. سؤال جميل جدا ما فيهوش اي حاجه. من احتياطات الامن والسلامه في السيارات. طبعا يا جماعه حزام الامان والوساده الهوائيه. من خواص قوتي الفعل ورد الفعل انهما نقط في المقدار. طبعا يا جماعه متساويتين في المقدار ومتضادان في الاتجاه. عند حدوث تصادم مرن بين كتلتين متماثلتين احداهما ساكنه والاخرى متحركه. طيب فان الكتله الساكنه نقط والكتله متحركه. طبعا يا جماعه بيقول لك مرن يبقى الساكنه هيتحرك تتحرك، فان الكتله الساكنه تتحرك والكتلة المتحركة تبقى ساكنة عشان هو طبعا يا اولاد مرن. عند حدوث تصادم بين كتلتين متماثلتين مع فقد في الطاقة يبقى ده يا مستر بالبلدي غير مرن. على هيئة حرارة أو صوت يكون التصادم، طبعا خلاص ما احنا لسه قايلينها، غير مرن. وإذا لم يتم فقد في الطاقة يكون التصادم مرن. السؤال اللي بعده بيقول: تمثل لعبة هوكي الهواء تطبيق تكنولوجي على القانون. طبعا يا جماعة الهوكي بتاع اهو القانون الأول لنيوتن، بينما الزلاجة المائية طبعا يا جماعة الزلاجة القانون الثالث لنيوتن. تمام؟ يلا بينا. حركة المدفع للخلف عند اندفاع القذيفة للأمام تمثل تطبيق على القانون الثالث. قوة الفعل ورد الفعل تعملان دائما على، طبعا يا جماعة الفعل ورد الفعل بيعملوا على جسم واحد؟ لا طبعا يا مستر بيعملان دايما على ايه؟ جسمان مختلفان. اللي بعده: عند حدوث تصادم مرن بين جسم ساكن واخر متحرك ليه نفس الكتله يتحرك الجسم الساكن نقط، طبعا يا جماعه بنفس سرعه الجسم المتحرك. ده علامه صح او علامه غلط.
عندما تتغير سرعه الجسم بمرور الزمن فانه يكتسب عجله في نفس اتجاه، بيقول لك يكتسب عجله في نفس اتجاه القوه المؤثره عليه، صح. كلما زادت القوه على جسم، طبعا اوعى بس تنسى ده القانون اهو، اف ام اي. يلا بينا. كلما زادت القوه دي تزيد، طب تمام، تقل العجله. انا ما اشتريتش الكلام ده ليه؟ عشان الاثنين فوق بعض يا مستر في القانون، وانا سيادتك معلمك اللي طالما الاثنين فوق بعض يبقى بينهم علاقه طرديه، يبقى دي يا مستر مش هتقل، ده هتزداد. تمام، تزداد. اللي بعده، تعمل الوساده الهوائيه مع حزام الامان على زياده معدل التغير في السرعه؟ لا، على خفض او على نقص. قوتا الفعل ورد الفعل تعملان دون فارق زمني؟ حصل، الاثنين يا جماعه في نفس الوقت. في التصادمات المرنه بيتم فقد جزء من الطاقه، مش هكمل السؤال اهو، بيتم فقد جزء من الطاقه؟ لا، يبقى لا يتم فقد. في طائرات الدرون يمثل دفع الهواء من المحركات لاسفل رد الفعل؟ لا يا مستر، ده الفعل ذات نفسه، يبقى بدل ما هو رد الفعل هخليها مين؟ الفعل. اللي بعده، كل دول حالات يتحرك فيها الجسم بعجله ما عدا عندما تزداد سرعته، صح، عندما تقل سرعته ماشي. يتحرك بسرعه ازاي يا عم؟ سرعه منتظمه، بتقول لي بيتحرك بعجله. يا جماعه الجسم اللي بيتحرك بسرعه منتظمه لا يتحرك بعجله، لا يتحرك بعجله. يمثل القانون الثاني لنيوتن اف بتساوي، لا بص اهو يا بابا، للمره المليون بكتبه لك اهو، اف ام اي. بص كده، بص ما بتشبهش، اف ام اي على طول كده بمجرد النظر. في الشكل المقابل طبعا يا جماعه انا قصرت كده ب 400 وقوه مقصره كده ب 150. طبعا يا جماعه هطرح عشان الاثنين ده كده وده كده، هطرح يعني تطلع 200 وكام؟ 250 نيوتن. طيب ما مقدار القوه المحصله؟ 250. عجله، العجله يا جماعه بتساوي ايه؟ لسه قايلها لك والله، ما همل من اللي انا اكتبه لغايه لما ان شاء الله سيادتك تحفظه. ادي اف وادي ام وادي ايه. العجله القوه على الكتله، القوه على الكتله. طبعا يا جماعه القوه اللي هي اسمها اف اللي احنا قلنا اللي هي ب 250، تمام، على الكتله اللي هي طبعا يا حبيب قلبي مدالك ب 50، يبقى 250 على ال 50 تطلع 5. ماشي؟ يلا اللي بعده. فين 5؟ اهي. اللي بعده، تتناسب العجله التي تتحرك بها الجسم طرديا مع، اهو بص يا بابا، طرديا مع مين؟ مع القوه اهو. اي الاشكال التاليه يعبر علاقه بين العجله والقوه؟ ما احنا لسه قايلين بقى العجله والقوه بينهم علاقه طرديه. فين يا عم الطردي؟ مفيش الا دي يا اولاد، حاجتين كده يا اولاد، بص اول ما تلاقي العلامه دي كده يبقى طرديا. تتناسب عجله الحركه تناسبا عكسيا مع الكتله، ماشي. اي مما يلي يمثل العامل الضابط اللي ما بيتغيرش خالص، تمام، والعامل التابع. طب بالراحه كده بس في السؤال ده عشان جميل جدا. بص احنا متفقين اللي في حاجه اسمها اف وحاجه اسمها ام وحاجه اسمها ايه. طب مبدئيا كده الضابط يعني حاجه مش اهو، بص مش بتتغير، لا يتغير. التابع بيتغير عشان في حد مستقل يا باشا بيتغير. طب ما بالراحه كده، قال لك العجله بتتناسب تناسب عكسيا مع الكتله، يعني هنا بيكلمنا عن العجله وبيكلمنا على الكتله، صح؟ طيب الكتله يا باشا لما بتتغير العجله هي كمان بتتغير، يبقى دي مستقل ودي تابع. يبقى انا عايز اختيار يقول لي صلى على النبي كده اهو، عايز اختار يا جماعه يقول لي اللي هي عجله وقوه. طيب بيقول لك انا عايز واحد ضابط، بس الضابط ده اللي انا ما جبت سيرته خالص، مين؟ القوه، صح ولا غلط؟ اهو ده اللي ما اتغيرش، انا بسمع كلامه بيقول لك عامل ضابط ما بيتغيرش، يبقى انا يا مستر هختار اول حاجه فيها قوه. غلط؟ غلط. طيب التابع، مش انا قلت لك التابع ده اللي بيتغير عشان المستقل بيتغير؟ طب ما انا لسه قايل لك، هو بيقول لك اهو، بص بيقول لك عجله وكتله، فالكتله يا مستر لما اتغيرت ده مستقل، يبقى العجله هي التابع. يبقى كده يا مستر الاجابه رقم ب. ما الذي يمنع اصطدام السائق بالزجاج الامامي للسياره عند الضغط بقوه على الفرامل؟ طبعا يا جماعه اللي بيمنعه بشكل مفاجئ، طيب حزام الامان، ما فيهوش اي حاجه، وسؤال مباشر. عند نفخ بالونه ثم تركه حر، طبعا يا جماعه هيطلع عكس الاتجاه، يبقى ده القانون مين؟ الثالث. كل دول بينطبقوا على قوه الفعل ورد الفعل، بس في حاجه غلط، مقدار قوه الفعل بيساوي مقدار قوه رد الفعل، ماشي. اتجاه قوه الفعل عكس اتجاه قوه رد الفعل، ماشي. قوه الفعل وقوه رد الفعل بتاثروا على نفس الجسم؟ لا، جسمين مختلفين. عند حدوث تصادم مرن بين كرتين متساويتين في الكتله، احداهما اكس، ادي الكوره يا عم اللي اسمها اكس، وادي الكوره يا عم اللي اسمها واي، الاثنين يا عم خبطوا ببعض، ماشي. الاكس دي ساكنه، ماشي، دي كده ساكنه وراح خابطها واي، وخلي بالك الواي دي متحركه، وهو بيقول لي تصادم مرن، فالمفروض دي بص هتبقى ساكنه
ودي هتبقى متحركه. حلو الكلام؟ بنعكس دايما في المرن. الكره واي، كره واي تتوقف تماما، الواي بتتوقف ماشي، والكره اكس تتحرك بنفس السرعه بتاعت الكره واي. طب والله كلام محترم. الكره واي تتوقف تماما والكره اكس تتحرك بالنص، لا هو بيقول لي مرن. الكرتين اكس واي بيتحركوا، لا هو برضه بيقول لي مرن. لو هما الاثنين يا اولاد اتحركوا غلط طبعا، ده في التصادم الغير مرن. وكمان التصادم الغير مرن مش بنفس السرعه. ترتد الكره واي، ترتد الكره واي للخلف بنفس السرعه، مفيش منه كده يا جماعه. الاجابه رقم الف. ما المقصود بالعجله؟ طبعا يا جماعه احنا قلناها والله. ايه يا عم اكتب يلا معايا، والله قلناها في اكتب المصطلح. العجله هي مقدار التغير في السرعه خلال وحده الزمن او المعدل الزمني للتغير في السرعه. القانون الثاني لنيوتن، بص بص بص، بسيطه قوي. تعالى اقول لك ايه هو القانون الثاني لنيوتن من غير ما احفظك، والله العظيم من غير ما احفظه لك، هفهمه لك. دي اف ودي ام ودي ايه. بص للقانون وربنا هتعرف تقوله، بس خلي بالك انا هاجي هنا وبعد كده هاجي هنا وبعد كده هاجي هنا وبعد كده هطلع هنا. ازاي يا مستر ما تفهمني؟ بص يا عم، هتقول اذا اثرت قوه مقدارها اف على جسم كتلته ام فانه يكتسب عجله مقدارها ايه في نفس اتجاه القوه. شفت الجمال؟ يبقى بص، اذا اثرت قوه مقدارها اف على جسم كتلته ام فانه يكتسب عجله مقدارها ايه في نفس اتجاه القوه. كده يا جماعه ده القانون الثاني. طبعا القانون الثالث لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار ومضاد ليه في الاتجاه. علل ضروره ارتداء حزام الامان داخل السيارات. طبعا يا جماعه لحمايه اهو، لحمايه الراكب من التصادم، لحمايه الراكب من التصادم نتيجه الكسور الذاتي. اهميه الوساده الهوائيه في السياره تعمل على تقليل. نبدا الاول الاجابه النموذجيه عشان ما حدش ينقص. يلا يا عم. زياده زمن التصادم، لما زمن التصادم بيزيد بتقل بقى، وتقليل معدل التغير في السرعه بين قوسين عشان ما نقص اكتب له العجله، وتقليل قوه التصادم. عند اطلاق قذيفه من المدفع للامام يتحرك المدفع للخلف. طبعا يا جماعه هتقول له طبقا للقانون الثالث لنيوتن. اكتب يا بابا يلا معايا. طبقا للقانون الثالث لنيوتن ان لكل فعل، اللي هو طبعا يا مستر بين قوسين اطلاق القذيفه، رد فعل بين قوسين هقول له المدفع اللي بيتحرك للخلف. ماذا يحدث في الحالات الآتية إذا أثرت قوة غير متزنة على جسم متحرك؟ بص بقى، القوة غير متزنة أهو، يكون الجسم ساكن. إذا تأثر جسمين مختلفين في الكتلة بقوة محصلة لها نفس المقدار، تمام، بالنسبة للعجلة. بص أنا دلوقتي أثرت على جسمين بقوة محصلة بالنسبة للعجلة أهو. يكتسب عجلة اهو، يكتسب عجلة في نفس اتجاه القوة، يكتسب عجلة في نفس اتجاه القوة. نقص القوة المحصلة المؤثرة، نقص القوة المحصلة على نفس الجسم للنص بالنسبة للعجلة. طب معلش بقى عشان القانون ده كده شكلنا هنحتاجه كتير. القانون اهو اف ام اي، يلا بينا. نقص القوة المحصلة، قوة مستر دي قلت، تمام، على نفس الجسم للنص، نقصت للنص بالنسبة يا مستر للعجلة. طب يا مستر ما كده العجلة برضو بينها وبين دي علاقة طردية، يبقى العجلة تقل للنص. كل حاجة وأي مشكلة عندك تتحل يا بابا بالقانون، ماشي؟ تمام؟ زيادة كتلة الجسم للضعف، الكتلة يا مستر دي زادت، ماشي؟ مع ثبات القوة بالنسبة للعجلة. طبعا يا جماعة لو دي زادت الضعف دي تقل للنص، أهي تقل للنص. اللي بعده عدم ارتداء السائق لحزام الامان في سياره مسرعه عند استخدامه للفرامل. طبعا يا جماعه ده سؤال سهل جدا. لو انا مش لابس الحزام طبعا يا جماعه بتاع الامان في سياره مسرعه عند استخدامه الفرامل فجاه وبقوه، طبعا يا جماعه يحدث اضرار قد تؤدي للوفاه
ويقل زمن التصادم. اعكس، ها؟ كل اللي انت كنت بتقوله لما يلبس حزام امان اعكسه. عند حدوث تصادم مرن بين جسم ساكن واخر متحرك ليهم نفس الكتله. بص بقى، بيقول لك مرن، يبقى الجسم الساكن يتحرك والمتحرك هيبقى ساكن. عند حدوث تصادم غير مرن بين جسم ساكن واخر متحرك، تمام. بالنسبه للطاقه، طبعا يا حبيب قلبي الطاقه يعني بالبلدي كده هي هتقل طبعا. الجسم الساكن ده يا بابا بالبلدي هيتحرك، والمتحرك ده بالله ركز كده معايا، والمتحرك ده برضه هيظل متحرك، بس الاثنين يا مستر بنصف السرعه. هو بقى بيقول لك بالنسبه للطاقه، طبعا يا جماعه الطاقه هتقل لفقدانها اهي، لفقدانها على هيئه حراره او صوت. اخر 3 اسئله يا اولاد، ماشي؟ طالما هم مسائل بقى يبقى نركز كده مع بعض، الله يرضى عنكم. ادي اف، ادي ام، ادي ايه. احسب مقدار العجله، يبقى عايز ايه على مؤثره على جسم. فانا يا مستر اقول له ايه؟ ايه بتساوي اف على ام. الاف اللي هي القوه 200 على الكتله اللي هي 50 تطلع 4. وطبعا يا جماعه طالما عجله يبقى اقول نيوتن لكل كيلو جرام، ماشي؟ نيوتن لكل كيلو جرام. احسب مقدار القوه، يبقى عايز اف، هقول له اف بتساوي ام في ايه؟ ام في ايه. يلا بينا. الام بكام؟ 500. الايه 2 تطلع 1000. وطبعا يا جماعه بيقول لك احسب مقدار القوه، يبقى 1000 نيوتن. السؤال اللي بعده، احسب القوه، يعني برضو الاف بتساوي ام في ايه؟ ام اللي هي 5000، الايه طبعا يا جماعه اللي هي العجله 20. نزل يا عم الاربع اصفار، مش عارف ايه يعني ايه الفايده الصراحه. نزل يا عم اهو الاربع اصفار هنا اهو عشان بس مفيش مكان. سيبها خالص من دي. 2 في 5 ب 10، يبقى هننزل صفر كمان. كده نكون طبعا يا جماعه بالنيوتن عشان دي قوه. كده حبيب قلبي الجميل نكون خلصنا اسئله الدرس كلها. كده انا موقفك لغايه امتحان الشهر كده يا بطل، مالكش حجه. حلل معاك كتاب الاضواء دروس حصص سناتر، حلل معاك كتاب الامتحان. اللهم بلغت اللهم فاشهد. انتظرونا ان شاء الله في فيديو جديد، فيديو المراجعه بتاع الشهر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.